عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. انا هنا البنات. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. انا هنا البنات عندي واحد، بغيت ندير واحد البسيطلات صغار وبغيت نشاركهم معكم الطريقة ديالتي. هنا البنات عندي دجاجه، هنا عندي بصله، عندي 2 كيلو ديال البصله من بعد ما شديتها قطعتها هكا رقيقه صافي، وعندي العطريه. غادي ندير المكونات اللي عندي وفي نفس الوقت نقول لكم العطريه. هنا البنات كنديروا البصله، 2 كيلو ديال البصله نديروها كاملة. هنا عندي دجاجه كنضيفوها فوق هذيك البصله. بعد ما غسلناها مزيان. وهنا عندي عود ديال القرفه، وعندي معلقه صغيرة عامرة ديال الخرقوم، عامرة مزيان. وهنا عندي معلقه ما عامراش بزاف ديال البزار، وعندي معلقه عامرة ديال السكينجبير صغيرة صافي. هادو هما المكونات اللي كنديرو فيها، ومعلقة صغيرة ديال السمن والملح. البنات الملحة كتبقى على حسب الذوق، مكنديروش بزاف. هنا غنديرو شوية ديال السكر، عندي نص كاس، فايت نص كاس ديال زيت الزيتون مع الزيت العادي. خلطت ما بين الزيت وزيت العود والزيت العادي صافي. هنايا بنات عندي شوية ديال الزعفران صافي، وغادي نشعل عليه البوطه. هنا بنات نص كويس ديال الماء، غير نص كاس، حقاش عندنا بصله غادي تطلق الماء صافي. بنات هنايا كنخلطوا هاد الدجاج مع هاد البصيله بحال هكا صافي، وغادي نشعل عليه لكم البوطه ونقوص عليها ونخليه حتى يطيب ليا هاد الدجاج، حتى يطيب كامل ان شاء الله. من بعد ما غادي يطيب الساعة نعاودو نتلاقاو. غادي نشعل عليه البوطه ونخليه حتى يطيب ونعاودو نتلاقاو صافي. هنايا البنات عندي واحد القبيطه ديال القزبر والمعدنوس، وعندي واحد رويس ديال الثومه، رويس ديال الثومه صافي. كنضيف صافي. هنا بنات رويس ديال الثومه درتو، وشعلت على البوطه على الدجاج وعلى البصله، وغنقص ونخليه حتى يطيب داك الدجاج مزيان ان شاء الله. وها نتوما معايا دابا غادي نسد عليه ونخليه صافي. هنا البنات كما كتشوفوا من بعد ما طاب الدجاج ديالي غادي نحيدو كامل، ونعاود نشعل على هاد البصله تيتحيد من هذاك الماء كامل. وعاد باش نوريكم ان شاء الله شنو غادي نضيف عليها صافي. غادي نحيد الدجاج حتى يبرد، وغادي نحيد ليه دوك العظيمات ديالو نفتو، وان شاء الله هانتوما معايا حتى الاخير صافي. هنايا حيدت داك القبيطه ديال الربيع، حيدت العود ديال القرفه. هنا عندي شوية القزبر المعدنوس، المعدنوس اكثر من القزبر، القزبر عندي غير شوية صافي. غادي نخليه حتى البلاتي عاد باش غادي نضيف البيض اللي عندي، خصو حتى ينشف من هاد البصله ديالتي تعسل مزيان. صافي. هنايا البنات من بعد ما شربت هذيك المية ديالتها غادي ندير 2 معالق عامرين ديال السنيده، معلقه صغيرة عامرة ديال القرفه، هنا عندي 8 البيضات كنطربهم مزيان عاد باش غادي نبدا نضيف فيهم على البصله صافي. هنا كنبقى نضيف البيض بشوية بشوية وانا كنحرك، نكبو البيض بشوية بشوية وحنا كنحركو. في هاد المرحلة هنا لا عندكم شوية الماء الزهر كديروه، ما عندكمش ديروا هاد ال sachet ديال الزهر. صافي كنبقاو نحركو حتى كيطيب، حتى نحيدوش يدينا نبقاو نخلطو. نبقاو البنات هكا حتى كتشرب. هانتوما كيف كتشوفوا ما كيبقاش فيه كاع نهائيا الماء اولا شي حاجة، كيولي ناشف. ضروري ملي كنساليو كنديرو فواحد الشبيكه باش لا كانت شي حاجة كتحيد. هانتوما صافي هنايا البنات كناخذ هاد الدجاج ديالي من بعد ما طاب كنبدا نفتت فيه وبرد نستمر هكا ان شاء الله حتى كنفرتو كامل. حنا ما عندنا بسيطلات صغار كنحاولوا نرقوا هاد الدجاج اللي عندنا هكا. صافي البنات غنستمر ان شاء الله بحال هكا حتى كنكمل الدجاج كله بنفس الطريقة بحال هكا، وان شاء الله نعاودو نتلاقاو. داكشي اللي فواحد الشبكة حتى تصفات مزيان، شفتوا كيفاش كتجي. صافي انا هنايا غادا نخلط معاها الدجاج، لحقاش هنايا البنات انا عندي بسيطات صغار ماشي بحال بسطيله كبيرة. بسطيله كبيرة غادي نفرشو نديرو الطبقة الاولى والطبقة الثانية. هو دابا من الاحسن هاد الدجاج اللي فرتت صافي نشدو نخلطو مع هاد البيض ومع هاد البصله. صافي ان شاء الله وندوز نبدا نعمر في بسيطلات الصغار ديالي هكا كتجيني ساهله. هانتوما كنخلطوهم مزيان صافي وكنخليوها على جنب. صافي البنات الحشوه بردات. صافي هنا البنات عندي اللوز بعد ما قليته وهرمشته، عندي 4 المعالق ديال السكر glacé. هنايا البنات عندي معلقه صغيرة ديال القرفه، وعندي هاد ال sachet ديال الزهر غادي نضيف منها غير شوية. الا عندكم ديروها، ما عندكم صافي تكتفيو غير بالقرفه. صافي ما غاديش ندير غندير نصها، ما نديرش كاملة. صافي وغادي نخلط هاد اللوز اللي عندي كامل باش كيتلبس بهداك السكر وبالقرفه كتخليوه البنات شوية سخون، كطحنوه باش كيجيكم زوين ما تميلوش. هانتوما كيفاش طحنتو انا. صافي هنا البنات انا عندي الورقة الكبيرة غادي نقطعها على جوج. وغادي نعاود نقطعها هكا. لا انا بغيت بسيطلات صغار. صافي البنات هذه كنغطيوها باش نبدا نخدم بهذه. نحلها، نحلو الورقة ديالتنا عاد باش نبدا نخدم بها. صافي هنايا البنات كما كتشوفوا من بعد ما قطعت الورقة تنحطها بحال هكا. هانتوما كنعاود ندير واحدة اخرى. هاد الاطار اللي عندي باش يجوني قادين. صافي كناخذ هاد اللوز ديالي تنفرشو. وكنبدا ناخذ هاد الدجاج مع هاد البصيله مع هاد البيض اللي صايب. صافي كنعمرهم بحال هكا كما كتشوفوا، كنحاولوا نجمعوا هكا الجناب. الا كانت الورقة زايدة كنقصوها. صافي البنات، كنبداو نجمعو هانتوما بحال هكا، نديروهم بحال بليات هانتوما. نتمنى من الله الطريقة تكون باينة. شفتوا؟ صافي، كنستمر ان شاء الله بحال هكا. نعاود معكم وحده اخرى، تنحط في اللاطه ديالتي، نعاود معكم وحده اخرى هانتوما، كنحطها بحال هكا، كنحاول نرققها شوية، كنعاود ناخذ وحده اخرى، كندير عاوتاني هكا هانتوما. كندير هاد اللوز ديالي هو الاولاني، عاد باش كناخذ هاد الحشوه. صافي، وكنديرها. نستمر ان شاء الله البنات بحال هكا حتى كنكمل البسيطلات ديالي كاملين، وان شاء الله ديك الساعة نبغي نديرهم في الفران نعاودو نتلاقاو. هانتوما البنات، هاد الاولى هادي اللي تنجمعوها، الا بانت لينا الورقة زايدة كنحيدوها نقطعوها. صافي، والاخرى كنبداو نجمعوها هكا، نديرو بليات، وفي نفس الوقت نجمعو حتى هي الا بانت لينا الورقة زايدة نحاولوا نقصوها. هانتوما حتى نجمعو الجوانب وكلشي مزيان، عاد باش ديك الساعة نشوف. صافي، كنستمر بحال هكا هانتوما، نضغط عليها شوية ونقلب. هي هذه كتجي بحال هكا. ان شاء الله غادي نستمر بحال هكا حتى نكمل هاد البسيطلات ديالي كاملين ونعاودو نتلاقاو. صافي البنات، من بعد ما كملت البسطيلات ديالي كما كتشوفوا درتهم في واحد اللاطه، وغادي نبدا ندهنهم شوية ديال الزبدة. انا الفران راني مشعله عليه سخون سخون مزيان، غادا نقص على الفران، ندير نار مهيله وندخل هاد البسيطلات ديالي باش يطيبوا على خاطرهم. ان شاء الله من يطيبوا نعاودو نتلاقاو. هنا البنات كما كتشوفوا خرجوا ليا 26 حبه، 26 حبه اللي خرجت ليا هاد الكمية اللي عطيتكم. انا درت نص في هاد اللاطه ونص الاخر راني خليته. هانتوما البنات، صافي خليكم معايا ان شاء الله حتى يطيبوا ونعاودو نتلاقاو. كتشوفوا البنات من بعد ما طابوا صافي خرجتهم، تيجيو بحال هكا، تيجيو محمرين، تيجيو زوينين. دابا ان شاء الله التزيين كيبقى على حسب كل واحد يزينهم. كاين اللي كيزينهم ديري لهم لوز effilé اولا ديري لهم شوية لوز مهرمش. انا غادا نزينهم بشوية القرفه وشوية ديال السكر glacé، ندير واحد شوية السكر glacé في هاد الشبكة اللي عندي. صافي، وكنبقى هكا كنغربل هكا فوق السطيلات ديالي. صافي، وهنا عندي شوية القرفه. القرفه كتبقى الانسان يزين باش ما بغا، زين كيبقى على حسب. كما كتشوفوا البنات من بعد ما وجدتهم تيجيو بحال هكا. نتمنى من الله ينال الاعجاب ديالكم. هانتوما البنات كيفاش كيجيو فنين. نتمنى من الله تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم، وشكرا.